السلام عليكم سي الفقيه. السلام الله بخير. الحمد لله. بلاتي لصق التليفون. تتسمعني سي الفقيه؟ كنسمعك. سامعك. السلام عليكم. بخير. الحمد لله. اسمك الله؟ سميتي زينب. زينب، شحال في عمرك؟ عندي 20 عام. فايته طالعه انت؟ لا، عمرني طلعت. هكذا. اه. زينب 20 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في الامارات. متشرفين. وش جاي غنقرا في الامارات. اش كتقراي؟ غنقرا la fac، عندي bac économie. على la fac ما كاينش في كازا ولا؟ على بنت قنيطره. اي ما كاينش في المغرب la fac. عندي الوالدة هنايا. اش كدير تما الوالدة؟ خدامه. مزيان مزيان مزيان. وش فين وصلتي دابا؟ ايوا انا غاده سي الفقيه. فين غاده؟ الامور ميسرة. فين وصلتي؟ شحال بقى باش يلاه تندفع الوراق باش نبدا الخدمة وداك الشيء. يلاه جيت. ايوا انت غتزوجي هذا الراجل اللي غادي تتزوجي غتبقاي تقراي؟ ولا شرط عليا ما نقراش ماشي مشكل. وراه normal ملي نقدر نكمل غتلقاي راجل قرايتي. ملي غتلقاي راجل في شي بلاد راه ما غيبقاش جالسة تما كتقراي، دير حاجة عادية. ماشي مشكل سي الفقيه، الا كنبغي نكمل قرايتي نمشي لتما ونقرا. واخا قلتي سميتك؟ زينب. زينب، شحال في عمرك؟ عمري 20 عام. ساكنة في الامارات، تتقراي تما، فايته مزوجه مطلقه؟ لا عمرني تزوجت. ما عمرك ما تزوجتي؟ اه. هاكاك عزبه. الحمد لله. وكتكمي كتشربي كديري شي بليه؟ لا ما كندير والو، لا الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ومرة مرة تنقطع، الله يهدينا. بروفيسور شكرا. كتصلي وتقطعي؟ الله يهدينا سي الفقيه. امين. هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ يكون من 26 عام حتى 30 عام. من 26 عام حتى 30 عام. وشنو هي المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ يكون ولد الناس وميسور الحال ويتهلا فيا سي الفقيه. زوين وميسور الحال بجوج؟ ويتهلا فيا. ولا قلت لك فرطي في وحده منهم، زوين ولا ميسور الحال؟ لا ميسور الحال، ما نفرطش في ميسور الحال. ها واخا يكون وجهه قارم عليه الباب؟ لا لا ماشي حتى لديك الدرجة. شنو؟ ويكون شوية سي الفقيه. هاكا. وشنو هما الشروط اللي تشرطي؟ ايوا يتهلا فيا وما يخصصني من والو وصافي، يكون عنده salaire مزيان. ولا ما عنده ال salaire مزيان يصوم؟ وما عندوش salaire مزيان شد شي زواج سي الفقيه. بغيتينا نموتو بالجوع؟ ما يتزوجش. ولا كان عنده salaire مزيان تيسر اموره ويتزوج. هاكا. وش يدير في هاد الايام؟ اش بقى يدير؟ يخدم على راسو يجمع الفلوس. ايوا ولكن السيد خاصو يتحسن. والمهم يكون ميسور الحال وصافي. ايه واش غادي نقول لك؟ واخا شحال قلتي خصو يكون في عمرو؟ من 26 30. بلاتي نشوفوا هذا السيد قال لك مهتم. طلع انت 26 30. دابا ساكنة انت مع امك؟ اه. السلام عليكم. دير وجهك دير وجهك. وعليكم السلام. السردال يا الفقيه. ما تهضريش انت تنهضر، دير الكاميرا ديالك. فقيه لبس غير شي حاجة وانا معاك. شحال في عمرك؟ 29. عندك الفلوس؟ موجودة، المهم كل الحمد لله. يلا سير سير لبس حوايجك. لبس ونجي دابا. تجيني ناقص فيك ورقة غرطك. السلام عليكم. حط تليفون، fixer تليفون كما دايرين حنا. حيدو من يدك. السلام عليكم. حيدو من يديك. ما عنديش الفقيه فين نحطو، راني جالس. داك الشقر عاد ما حطيتك عليها عطا الله صاحبي، فك خدم عقلك شوية. OK. بسم الله. جلس طبله بحال غتاكل شي ماكله وتكي على تي. صافي الفقيه عندي بحال هكا. تناضي دابا تبقى انت مرتاح. اسماك الله خير. وسام. زكي زكي مزيان الفقيه دابا. زكي داكشي بعدا راه صافي مزيان. حيد. سميتك حسام. حسام، شحال في عمرك؟ 29. هذا لمن كيشبه هذا؟ ديما كيطلع شي واحد كنسبوه، نشبوه لشي واحد. لمن تيشبه هذا الخوت؟ ها انا شبه لي جاكي شان، تيقولوا لك إيه؟ لا، ما كيقولوا لي حتى شي واحد. والله الا بالي تيشبه جاكي. واحد قال كيشبه لولد خالتي. وكيقولوا لي شينوي ولكن. انا ولد خالتي كنعرفو، انا مريض هذا بالله، هذا والله الا مريض. قول لي سماك الله. حسام. واحد قال لك كتشبه لتاكناوتي شويه، كاين شوية تاكناوتي شويه. حسام، شحال في عمرك؟ 29. 29 عام. فين ساكنة حسام؟ ساكن في بروكسل. بروكسل. عندك وريقاتك؟ عندي الورق ديال السبريون، ما عنديش ديال بلجيك. المهم راك قانوني. قانوني، خدام قانوني، عندي صالون ديالي هنا قانوني، كلشي. هذا هو اللي كيهمني انا. المهم كتمشي وتجي، ما عندكش مشكل؟ Non، ما عندي حتى شي مشكل، عندي الورق ديال السبريون. هذيك اللفعه القرطيطه راه تعاودي تسدي الميكرو، راه غادي تشوفي مني وجه اخر. ما كنسدوش الميكرو هنا، كنهضروا كلشي كيتسمع. صافي. اشنو قولي لي، قولي لي نتايا يعني قانوني كتهبط للمغرب؟ قانوني الفقيه، قانوني. يعني ماشي. هبط المرة الفقيه. قول لي اخويا، كتكمي؟ كتشرب؟ لا لا، ما كندير حتى شي بلي الفقيه. الخدمة ديالي، الصاله، الدار، ما كان. كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا، كنصلي الفقيه. قول لي، هاد السيدة اللي باغي تتزوج بها تقدر تجيبها من المغرب؟ نجيبها من المغرب، ولكن ما تكونش زعما اكبر مني، ولا نقدر نجيبها من المغرب ولكن ما تكونش كبر مني ولا عندها الاولاد ولا، فهمت، تكون باقا عزبه بحالي. بغيتيها عزبه؟ لا. موجود الخير. قول لي، شحال خصو يكون في عمرها؟ تكون 27، 20، 27. شحال؟ 20 حتى 27. 20 حتى 27. كيسخن عليا راسي، كنبدل الطاقية باش نبقى نبرد. واخ، ما بين 20 حتى 26. وشنو المواصفات اللي بغيتي فيها من غير تكون عزبه؟ تكون بنت الناس، ظريفه، ما تحترم بلاتي الوالدين. نشوفوا هاد الدريه طلعت دابا، بلاتي. سامعك. السلام عليكم. دير الكاميرا، دير دابا. هاد الحراميات اللي ما كيعجبونيش هما هادو، كيطلع بنادم يدير pause café. اختي، واش غدير الكاميرا ولا نعطي بحالك اختي؟ ايوا استنى خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. حطيت التليفون على مصاتو. مالكم سكتوا؟ واخا، دقيقة، سكت واحد الدقيقة، ما كيبغيش الصداع الفقيه. حيدي الفلتر، حيدي. هكا كتشوفوني مزيان؟ نصلي الفلتر، نصلي الفلتر، نصلي. غادي نحيدو دابا. خصنا نشوف هنا، نشوف غير فين نحيد الفلتر وانا معاكم. فين السي الفقيله؟ انت كتعرف فين نحيد الفلتر؟ قول لي، حيت ما ما تنعرفش. كنديرش لايفات انا. انا ما تنعرفش. إيه. انا وقيله هنا نشوف هكا مشى. لا. ها. اقول من نقص. قولي لي سميت، اسمك الله. في السي الفقيه، سميتي هيام. زوينة هاد هويا، تبارك الله. الله يبارك فيك السي الفقيه. راه هضرت معاه هويا، ما هضرتش معاك انت. شحال في عمرك؟ في عمري 20. اقول لها تسكت يا واش شتي بساله، وحنا ما غنهضروش دابا. لا نهضر، خليني نتزوج. شوف، المهم في عمري 20. قولي لي، واش طلعتي مهتمة بالزواج ولا؟ والله مهتمة. هاد السيد راه كاين في بلجيكا، هضر معاه، تفضل. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ السي الفقيه، مهتمة ولكن ماشي بهذا. ايوا هبطي، الله يتبعك البلا. هذا راه عنده سميتو وهذا راه قبل منك، فهمتي؟ هذا راه قبل منك، مادام طلعتي هذا لقيتي قبل منك. هبطي هبطي، راه ماشي قلنا لك زوينة صاحبي اللي تبغي تسميتو عليها، تفشي علينا هنا. قول لي اخويا. اخي. بلاتي نشوف هاد السيدة هادي تطلع، بلاتي. السلام عليكم. دير وجهك، دير وجهك. امتى غضربوا ليا في الكاميون السي فقيه؟ امتى؟ السي فقيه، امتى؟ السي فقيه. منين هو قول لي اخويا، عاودني عرف النداء ديالك. معك حسام بروكسل، 29 عام، كنقلبوا على بنت الناس للزواج، الاصل ريفي، ولا كانت شي وحده معقولة ما تفيش الخاوي ما نديرو به. مالك الفقيه؟ قول لي انت باغي عزبه؟ ايوا ضروري الفقيه، فهمت، انا باقي عمري تزوج، باغي بنت عزبه ضروري. واخا، شحال خصك يكون في عمرها؟ ما تكونش كبر مني، 27 ال maximum. لا، قول لي ما بينه وبين، الله يرضي عليك. بين 20 27. الظريف طلع شي بنيه ما بين 20 27 عام. ويلي. سامعك سامعك، طلع شي بنت ناس، طلع طلع البنيات بسلامتهم تبارك الله، طالعين بسلامتهم بسلامتهم تبارك الله عليهم بسلامتهم، ما شاء الله عليهم، ما شاء الله ما شاء الله. اسمح لنا خوتي، راه دخلتها بالغلط، سمحوا لنا. ما دخلتيش بالغلط انت. انا مزوجه مزوجه والله. مزوجه، اجي نقاد هادشي، اجينا bloque، سيري عند راجلك، بقاش دوز عندنا. اللي مزوجه ما تجلسش، ما تطلعش عندي هنا. كيتفرجوا في ناس مزوجين ولكن عاطين راسهم الوقر، كيتفرجوا ما يطلعوش عندي هنا. انت يا راجلك خصو يعطيك واحد السلخه ديال العصا، طلعتي هنايا خصو يشدك يعاود واحد السلخه. ديري كاميرا. كيفاش نديرها؟ شعلي الكاميرا وديريها. كي غديري لها؟ ما عرفتش. غتصنعي لي ال Apple تفاحة معضوضه، راك غدير على كاميرا. الشينوا عيني ديرها، عينيهم دايرينها وصنعوا الطياير والباخير، حنا عينيهم مفرقعين قد عيني الكاس، وما عرفتيش تشعلي كاميرا، عاد شعليها. صافي انا شعلت بلا ما تغوت. اسميتك؟ انتصار. ساره، شحال في عمرك؟ 25. عزبه؟ اه. اش كديري في حياتك؟ انا خدامه في شي العقار بحال سمساره. فين هادشي؟ كنخدم في السعوديه، في الامارات، في المغرب، international. مزيان. قولي لي انت كتكمي كتشربي؟ والو. والو، حتى حاجة؟ حتى حاجه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ شي بعض المرات كنقطعها، كنصلي ولكن كنقطعها. الاصل ديالك منين؟ واتزام. سلطان واتزاميه. اه. الناس ديال واتزام الله يعمر هذا. الله يخليك، شكرا. واخا، هضر مع السيده، تفضل. سلام. السلام عليكم، عرفتي مزيان بخير. حيدي يديك من فمك ودوي. حشمت، اول مرة كنطلع لك. لا ما تحشميش، الا راكي باغا المعقول ما تحشميش، المعقول ما فيهش حشومه وكذا. اش ما اللي تيحشم، علاش غنحشم؟ نهضر في شي حاجة عادي. شي حاجة عيب ولا باش تحشمي، راه هضري مع السيد. الانسان ناوي غير المعقول، ما كاينش لا شي حشم. المهم شرفيني بك، عرفيني بك، شحال قلتي عندك؟ انا انتصار، 25. 25، تبارك الله. واش يا اختي sérieux انت باغا تزوجي؟ اكيد اه، ضروري. وتبغي تجي تعيشي مع راجلك في الغربه؟ راك تشوفي الغربة راه ماشي بحال البلاد، راه مبدله الحياه، الحياة صعب لا. تما. ماشي مشكل، اصلا انا متعوده. شوف، انا باش نقول معك صريح، انا already متعوده على الغربه، انا ملي علاش كتجي كنت هنا؟ انا في الغربة عادي عادي، ماشي مشكل. ولكن عندي واحد الحاجه، انا ما عنديش يعني هذا الشرط هذا، ماشي انت ضروري ديرو، انا نديرو، غير انت ما تمنعنيش من الخدمه، يعني انا نخدم ونصرف على ماما. انا الفكرة ديالي المراة ديالي تجلس في الدار، انا نخدم عليها، انا نضرب عليها التماره، فهمتي؟ حيت انا OK، لا قاد كنتي بالمسؤولية تجلسي في ديالي. الدار انت تصرف على ماما، ما تقدرش تصرف على ماما، انا نخدم ونصرف على ماما. انت ماشي مجبور باش تصرف على ماما، ولكن انا يعني دابا مجبوره باش نصرف عليها. لا انت ما عندكش خوتك دابا تما؟ ايه، عندي خوتي ولكن صغار. Obligé دابا انت هي المعول الوحيد ديال العائلة ديالك؟ من بعد الله هي انا، اه. ما يمكنش دابا عاوتاني، انا باغي المراة لا عادي. تجلس. ماشي مشكل، ما عجبكش الحال عادي. Non، انا الفكرة ديالي حيت وخيت. الفكرة ديالي المراة ديالي تجلس في الدار، ما يخصها حتى شي خير، نشوفها مقاده راسها، مقاده لي الدار، الوليدات كذا. هذه هي الفكرة ديالي، هذا الشيء اللي باغي انا في الحياة ديالي، ما فهمتي انت هو باغي مرا تجلس ليه في الدار، تجلس ليه في الدار، ماشي تبقى ضايعة من هنا لهنا. ولكن السي الفقيه، بغيت نسولك واحد السؤال، هو غادي يصرف على مرته، عطاها واحد المصروف معين، ياك ولا لا؟ يعني ديال المصروف. المراة اللي كانت ذكية تقدر توفر من هذا المصروف هذا، ومن داك المصروف اللي توفرو تصيفطو لوالديها، او انه يخليها تخدم وديك الخدمة ديالها تصرف بها على والديها. انا ما قلتليش انت مضطر انك تصرف على والديا، لا، انا مستحيل صراحة نقبل يعني نمشي نتزوج وندير الوالدية صافي بسلامه، لا ما نقدرش. والديا ولدوني وقراوني وصفروني وجاروا عليا ونخليهم، لا ما نقدرش. هو سيري تتفكي من والديك وجي. الفكرة انا راه هذا الرضا الزايد ما كنبغيش انا، هذا الرضا اللي فوق القياس ما عنديش معاه. كتجيو تزوجوا انساو والديكم، انسى الوالدين، جي تزوج انت ما تجبد لي لا امك لا باك لا طاسيلتك لا جدك لا عمك لا خالتك، جيني ناضي. هذا الرضا الزايد فوق القياس اللي زايد دوزه ما عندي ما ندير به. غتجي تزوجي انت، راجلك ما كيهموش امك ولا باك ولا خالتك، راجلك مهتم بك انت. ما تقوليش لي خصني نصرف عليهم خصني ندير لهم، سيري تا تفكي تتسالي وتامني لهم مستقبلهم وتسالي معاهم وسيري تتزوجي ديك الساعات. انت مازال ليست مؤهلة للزواج. ارا شي بنت الناس، انا ما هاد السيد غيبقى شارب معاك المراة كل مرة، لا حقا ما حق لا خصني ندير ما انا على هاد القرعة اللي مشطوا ليه راسو. من حقها، حنا ما قلناش من حقهاش، من حقها، ولكن ما تزوجش. لا. تمشي تقلب على دير تا تكمل حياتها وديك الساعة تجي تزوج. كاين واحد اخر يقبل. اسمح لي. لا. لا اسمح لي، انا ما كاينش بالنسبة لي، انا ما كاينش. عاود اخا النداء ديالك عاود. السلام عليكم، معكم حسام من بروكسل، 29 عام، خدام حلاق، عندي صالون ديالي كذا، الامور بخير الحمد لله. كنقلب على شي بنت الناس للزواج، واخا تكون في البلاد ما عنديش مشكل، غير تكون صغير مني وما عمرها تزوجت، ولا كانت هنايا مزيانه لي كاع احسن بلا ما نجري مع الوقت. خصو يكون في عمرها بين 27 27. شوفوا هاد السيدة، السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلي. شحال كاين غير هذا؟ اجي اجي. والله سبحانه والفقيه. اجي حمضة البول اجي. دابا اللي كنلقاو. bloque نورك طيحي بالرجال. عاود النداء ديالك، شنو كاين غير هذا؟ هذا راه راجل امك هذا. عاود النداء. المهم معكم سلام. حسام بروكسل، 29 عام، حلاق، عندي صالون بلاتي بلاتي ديالي. بلاتي. السلام عليكم. عليكم السلام. ديري الكاميرا ديالك. فتحي الكاميرا، اش هاد الصداع عندك؟ خاصك تبقاي شوية في الدقيقة. كون عا كنفك شي زين، كون عا كنفك شي زين يبقى يشوفك الانسان يفهم، وقطعنا ايدينا هنا وقلنا حاشا لله. كون عا كنفك شي زين باهر، ماكم ما كتبقاو تلاحوا على ولاد الناس بهاد الطريقة هادي. شنو كيفاش كاين غير هذا؟ شاد البساله هادي وقلة الحياة وقلة العراض وقلة الاصل. السلام عليكم. عليكم السلام. انت شحال الدولار ديالك؟ راه ما كتبانيش. دابا مزيان؟ سميتك؟ سميتي كلثوم. كلثوم، شحال في عمرك؟ 20 عام. مهتمة به؟ اييه. قول لي اش ديري في حياتك؟ كنقرا. كتقراي؟ نعم. اش كتقراي؟ كنقرا الضواء. مزيان. انت ناوية تكملي قرايتك ولا لا تزوجتي تجلسي في دارك؟ لا، الا تزوجت نجلس. ها مزيان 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 مزيان. Aucun problème، ريح اصاحبي. يلا حنا ما غنساليوش دابا. دابا شوش قال لي راسو دابا؟ ابو 36 في ال level ما لقى ما شوف ما دابا شوش قال لي راسو دابا؟ يلا شوف دابا هاد البشر هذا، شوف. يلا شوف ما غنساليوش حنا دابا. قولي لي اختي. نعم. انت كتكمي كتشربي كدير شي بليه؟ لا. كتصلي صلاتك؟ كنصلي وكنقطع، الله يسمح لي. نهار غتزوجي ما غتقولي ليه لا با خصو ولا امي خصها؟ لا. باك امك راه باك امك الله يعاونهم، احترام ياك؟ يلا هضري مع سيد. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام اختي، مزيان بخير؟ كدير خويا بخير؟ والله الا بخير الحمد الله لله. يسلمك الخير. واش انت sérieux باغا تزوجي؟ اييه الا كتاب ان شاء الله. مزيان. قولي لي واش ما عندكش مشكل زعما تعيشي في اوروبا تبعدي على والديك، فهمتي؟ حيت راه كتجي بنادم كيجي لاوروبا راه كيبقى يشوف والديه مرة في العام، يقدر جوج مرات في العام maximum. لا، ما عنديش مشكل. مزيان. شنو هما الشروط ديالك انت في الراجل؟ صراحة ما عنديش شي شروط، غير يكون ولد الناس وصافي. ولد الناس زيد صافي، يكون المهم يكون ولد الناس. هادشي اللي كنتمناو ان شاء الله، حتى انت تكوني غير بنت الناس ظريفه، تحترمي الوالدين كما والديك. لا سوعينية. وكتعجبني البنت الصراحة تهضر غير بشويه، ماشي ما كنحملش دوك البنات اللي كيبقاو يزقيو من كل مجمع، تهضري غير بالعقل. انا هكا دير فقيه والله العظيم كنهضر معاك، تكوني ظريفة تهضري بالصواب. انا هكا الفقيه والله العظيم، ما نحملش البنت اللي تزقي وسط الناس. صافي تحترميني وهادي، وتكوني مرا ديال الدار، نجيب الخدمة تلاقيك ضاحكة مقاده دارك، هذاك الشيء اللي باغي انا، فهمتي؟ ان شاء الله. اش مزيان الفقيه هذه تبان ظريفة مزيان. ايوا انا تتبان لي بنت عائلة، هادو ما بنات الناس ومال شي اللي بنت الناس. مزيان الفقيه، انا غادي ندير لها. بلاتي اش غدير لها؟ دار لك في العظام بلاتي. غادي تفرج التليفون الفقيه ماشي. شحال فيهم؟ والله الا واحد غادي يتفرج بغيت ندير لها دغيا. راه دير لها اعتق. قولي لي انت يا الصداق ديالك شحال طالبه في الصداق؟ ما عنديش مشكل. حيت الصداق ديالك غير خصو يعطيه لك ضروري، ماشي انت اللي ما عندكش مشكل، خصو يعطيك الصداق باش حتى هو يكون معول، يجي معول على راسو. شحال غيتيري؟ لان ال guichet لان ال guichet اسمعي، ال guichet عنده واحد limite في النهار خصو يعول عليها، فهمتي؟ باش حتى المكان كل نهار يتيري ديك البركة باش يعول على داك سميتو عليها، يعني تقريبا. ما نقدرش نقدر على حساب القدر ديالو والاستطاعة ديالو، ما عندي من. ها شحال حنا انا باغي نسمع شحال تقريبا. دابا مثلا والدينا تزوجوا بديك المليون، مزيانه مليون مزيانه عادي. ايوا الله ثقيلة ظريفة تستاهل حتى خمسة هذه. اقسم بالله الا شوف اللي كتكون بنت الناس تعطيها حتى 20 حتى 30 وما صراحة ما شوف اللي عطيتيها لها ما غتستاهل اكثر منها. هذا هو الواقع. والله لا تبارك الله ظريفة باينة فيها مثل البنت العائلة وتدخل الخاطر سبحان الله. ايوا بلاتي غندير واحد التصويت ديال الجمهور. الجمهور قولوا لي هاد جوج الناس اش بان لكم؟ اللي قالوا هاد الناس مزيانين ابتسموا، غنشوف شحال من ابتسامة غتجمعوا. تبارك الله صراحة ناس مزيانين، الامر واضح وباين. باينة انت تبارك الله كلشي مبتسم. 2300 مبتسمين، 3000، 3600، 4000 مبتسمين، 4300، 5000، 5100. ويلي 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 وانت راه كلشي كيورك، كلشي كيورك، كلشي كيورك. ويلي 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 ويلي، لطيفة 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 لطيفة، 7000. الله.